أيضا ليس بمحتاج إلى التعارف. علي الأستاذ المفتي نوشاد النوري حفظه الله ورعاه. فتح الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحضرات الأساتذة الأفاضل والضيوف المكرمين وأعزائي الطلبة، كان في جعبتي بعض السهام. ما معنى جعبة؟ كان في جعبتي بعض السهام وقد رميت جميعها. فهؤلاء الأساتذة إني قد رجوت منهم أن يلقوا بعض الكلمات، ولكنهم ما شاء الله أني ألقوا كلمات جميلة. لو تركوا فقد حرمنا خيرا كثيرا. أما هذا الاحتفال فله جمال لا ينتهي، وله بهجة لا تنقضي، فهو منعقد باسم اللغة العربية وفي اللغة العربية. ولا أريد إعادة ما قاله الأساتذة الكبار، فقد عرفتم أهمية هذه اللغة. وإني أرى مع أن الوقت قد تقدم كثيرا، ولكن أرى يعني حتى الآن الفرحة والابتسامة والاهتزاز على جباهكم. فأنتم لستم من بني إسرائيل الذين قالوا لموسى، بنو إسرائيل قالوا لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إن هؤلاء قاعدون. بل أنتم تنتسبون لرجال صدقوا الله ما عاهدوا عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. طلبتي الأعزاء، إن فرحتنا فرحة الأساتذة في هذا الوقت كفرحة الفلاح حينما يرى أن المحصول قد نضج، أن المحصول الزراعي قد نضج وقد أينع وقد آن وقت حصاده. يعني طوال السنة من بداية السنة إلى يومنا هذا أشرفنا على هؤلاء الطلبة وقمنا بإعدادهم لهذا الاحتفال. فقد شاهدتم جهود الأساتذة في هؤلاء الطلبة، ممثلة في هؤلاء الطلبة. إن أريب إذا قام مذيعا ما شاء الله يبدو أنه رجل عربي خالص، وكذلك تلاوة الكاشف ومديح غيور، مديح بصوته الرخيم الرنان، وخاصة إذا كان المديح من قصيدة البردة للبوصيري يا رب صل وسلم دائما أبدا. يعني في الحقيقة لا يوجد مديح أنشد كما أنشد هذا المديح. يعني أصبح ظل يعني بهاء الحفلات الدينية منذ قرون، وكذلك الخطب الرنانة. الطلاب الذين ألقوا الكلمات في الحقيقة يستحقون التهاني، وكذلك الصحف. يعني لا أحتاج إلى كل هذا، فكل جميع الطلاب الذين شاركوا في هذا الاحتفال، وكذلك جميع المراقبين الذين راقبوا الأسر الحلقات الخطابية، وكذلك جميع طلاب الأدب العربي وأعضاء النادي يستحقون كل الشكر والتقدير. وكان من المقرر أن يشارك أخي الدكتور محمد شكيب القاسمي، ولكن له سفر غدا ولذلك لم يحضر.
وإن لي أيضا سفر يعني صباحا بل قبل صلاة الفجر، ولكن يعني حبا لكم وحبا لهؤلاء الطلبة وحبا للغة العربية جلست هنا. وفي هذا الوقت لا بد أن نذكر ذلك المعلم الملهم الذي نفخ روح اللغة العربية في المدارس الإسلامية، وهو الشخصية الحبيبة، أستاذ الأساتذة، أستاذ الأجيال، ومعد الرجال، الشيخ وحيد الزمان الكرام. نسأل الله سبحانه له الرحمة والمغفرة، نور الله قبره وبرد مضجعه وتقبل منه ما قدم من جهاد وجهود في خدمة الدين والأدب. وكذلك نسأل الله سبحانه الرحمة والمغفرة لأستاذنا جميعا الشيخ نور علم خليل الأمين رحمه الله ورحمة واسعة وغفر له وأسكنه فسيح جناته، فهو الذي علمنا اللغة العربية، وهو الذي جعلنا نتكلم باللغة العربية ونكتب باللغة العربية، وإنه قد فارقنا إلى دار الخلود وترك قلوب تلاميذه تتقلب على الجمر. رحمة الله عليه أيها الإخوة، إن صلتنا بالعربية ليست صلة الناس بلغاتهم، فحب العربية مغروس في قلوبنا، مركوز في طباعنا، مترسخ في أفئدتنا. إن اللغة تفنى بفناء أصحابها، ولكن إذا كانت الإنسانية كلها ماتت ما فنيت اللغة العربية، فهي لغة ليس لها زوال، لغة خالدة تالدة. حتى ليست هذه لغة العلماء والطلبة، لغة عامة المسلمين. المسلمون إذا أكلوا قالوا بسم الله، وإذا فرغوا قالوا الحمد لله، وإذا ناموا قالوا اللهم باسمك أموت وأحيي، وإذا استيقظوا قالوا الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، وإذا لقوا وتصافحوا قالوا السلام عليكم ورحمة الله، وردوا يعني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإذا يعني بلغهم خبر يسوءهم قالوا إنا لله، وإذا بلغهم خبر يسرهم قالوا ما شاء الله سبحان الله. فهذه يعني اللغة قد امتزجت بالحضارة الإسلامية، لا فرق هنا بين العلماء والعامة، يعني كلهم يستخدمون اللغة العربية، يعني حتى الصلاة والزكاة والنيات كلهم باللغة العربية. فهذه يعني إن اجتماعكم هذا الكبير يدل على أن حب العربية يعني تمكن من قلوبكم كل التمكن. وإن شاء الله في العام القادم أيضا ستشاركون في حفلات النادي إن شاء الله. يعني قد قدمنا يعني الأستاذ غفران القاسمي والأستاذ مسجد القاسمي، هؤلاء أساتذة الأدب العربي، هذا كما تعرفون. ولكن الشيخ أمانة علي القاسمي يعني إذا كان الأستاذ لم يلقي كلمة، إذا كان الإنسان لا يعرف الشيخ أمانة علي القاسمي ودخل مثلا هذه القاعة وسمع كلمته، إنه شك إنه فقيه الفقه الإسلامي أم أنه فقيه الأدب العربي؟ فقيه الأدباء وأديب الفقهاء، هكذا يعني أديب الفقهاء وفقيه الأدب. والله قد رأيت كلمات جميلة،
رنانة، فكر وأدب وروعة وتعابير وأساليب، كل شيء شيق ماتع. بارك الله في هؤلاء الأساتذة، وهؤلاء في الحقيقة هؤلاء الأساتذة كما قال موسى عليه السلام لأخيه هارون، يعني سنشد عضدك بأخيك. يعني هؤلاء في الحقيقة يعني قوتنا، وهؤلاء في الحقيقة يعني زادنا في هذا الطريق ورفاقنا في هذا. تقبل الله منا جميعا يعني أعمالنا ووفقكم، وأكرر لكم الشكر والتقدير والتهنئة والثناء والمدح والتحفيظ وكل ما عندي من كلمات. وكذلك شكرا لكم أيها الأعزاء الطلبة، يعني الطلبة على هذا الإنصات وعلى هذا الاستماع. تقبل الله منكم وجعلكم حملة لواء القرآن وحملة لواء لسان القرآن وعلوم القرآن، آمين. وأخيرا ألتمس من الأخ مفتي أمانة علي القاسمي أن ينهي هذا الحفل بدعائه المجيز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.